بعد صراع طويل مع الميسيون قلت له انا باغا نسهر ما يمكنش انا نجي لتركيا ما نمشيش نسهر. قال لي لا وانت المراه خصك تجلسي في الدار، بغا يدير لي داك الشيء ديال فله والديناصورات. صافي بقيت كنتجاهد معاه كنتجاهد معاه ويقول لي اختاري شي بلاصه زوينه اللي بدك تسهري فيها يا مدام. انا اختاريت هذه البلاصه البنات، فانا بغيت نقول لكم الا بغيتوا تجيو اجيو مرحبا بكم، نديروا لا شويه نشطحوا ونغنيو نديروا كلشي. المهم حنا اليوم بغينا نتشوه، انا وراجلي غير هو عندي مشكل ما عرفتش واش غادي يلبس حوايج الرجال ولا غادي يمشي معايا بكسوه. واجيو البنات خصو يشوفوا باش غادي يجي. صافي يلا تصاري كل خرجت لي من الجنب واش انايا جايه نخدم ولا على صوفيا انا راه كنشري الحوايج خرجني نسهر خرجني نسهر فين عندك تسهري باغي نتلاقى بالناس تلاقى وبزاف عليا والله. والمهم دابا بغيت نقول لكم انا وصاري كل غادي نديها تسهر معايا في اس اس ارابيكا عند اوتيل شير. انا حط لكم الموقع اللي بغى يجي يسهر معنا ونديروا شي. قالت لك بغات تغني لهم تمايا، قالت لك لا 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 انا دابا نعيط لمولشي. قالت لك تغني بغات تغنيها هو تما هو تما. قالت لي بغيت نغنيها في وسط تركيا وبغاتك تصوريني. انا كنت غني ليها هي هي, هي. قالت لي مالنا هي هي في قطر. قالت لها لا هذيك الاغنيه اللي كتغني هي هي ما عرفتش شنو سميتها. المهم هي هذيك. المهم ها هو السناب ديالهم، حنا اليوم غنسهروا تما غنولعوها. كاين انا والفتيات اجيو عندنا يا البنات لونتخي غاتوي بوغ لي في دونك فوني نومبروز. جاتني الدوخه حسن البنات جات عندي سينا. سينا حبيبه غنيد كبيرة لاباس شي مزيان اللي خليتي مراكش خليتها مزيان نمت عليك عليك عمري. نورتي نورتي مرة صح شكرا شكرا يا الله بوك بوك اهلا وسهلا وسهلا شرفتونا شكرا شكرا أوي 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 ومين حسن الشعر؟ بصني هلا سلام السلام عليكم اقهر لا تبوسها اقهر اخي هذا زوجي لا اقهر لا كيفاش راح يقهرني انت زوجي وراح تتبوس مع رجل انت زوجي لا ما ولا ما زوجي احشم انت احشم اذا بسته ما راح اسامحك ناري ديما مشوهاني واو البنات كنموت على هاد الاجواء والاضواء اللي كاينه في اسطنبول ما شاء الله والله ساره فينا فين كنتي تحول لونجري هنا فين فين صورنا هاد العماره هادي واو وناري هاد العماره هنا فين كانوا شادين الصف هادوك العوازه لا جاب داك السوري والكردي راه هي الفوق لهي فهاد ايوا واو ذكريات شفت غرقي في البحر ما نحركش جبل راحتي النفسية ما تداوش بالأدوية غدوة غدا عبالي ريحة بس شفتني شفت غرقي في البحر ما نحركش جبل